في ناس كل ما تعدي سنه من عمرها وهي لسه ما اتجوزتش بتحس ان في كارثه حصلت، دموع، خذلان، كلام الناس، ومجتمع كله شغله الشاغل انت لسه ما اتجوزتش ليه، او انت ناويه تتجوزي امتى. والاصعب من الاسئله دي نظره الشفقه اللي بنحس بيها من الناس، وسكوت الاهل اللي بيوجع اكتر من الكلام. بس خليني اقول لك على حاجه مهمه، العمر مش بيضيع لكن بيتسرق مننا لما تحط قلبك في مكان غلط. العمر بيتبني تجاربك، بنضجك، بصبرك، بالثقه اللي جواك اللي لسه ماسك فيها رغم انك لسه بتتوجع. والسؤال هنا، ليه الجواز بقى صعب على كتير من الشباب؟ وليه بقى عادي جدا نلاقي واحد عنده 35 او 40 او حتى 50 سنه، ولا بنت كمان عندها 30 او 35 سنه ولسه الموضوع متعطل؟ لان الوضع بقى صعب جدا على الشباب، شقه وتجهيزات وشبكه، ده اللي كان بيتجهز ب 50,000 زمان دلوقتي بقى 500,000، وجهاز البنات والمهر اللي بقى مطلوب فوق طاقه البني ادم. والشاب لما بيتفاجئ بالواقع ده بيقول انا مش جاهز. وبالنسبه للبنات بعض الاهل منهم بيقول عايزين عريس جاهز، وكل واحد فيهم مستني التاني يتحرك. واسوأ شيء في الموضوع التوقعات العاليه، الشاب بيدور على واحده حلوه ومثقفه ومتدينه وبتعرف تطبخ وكمان دمها خفيف، واغلب البنات بتدور على واحد شكله وسيم وغني ومتدين ويكون جاهز من كل حاجه. كل واحد فيهم مستني الحلم، بس الحلم مش بيجي ولا بيتحقق. ومن ضمن اسباب التاخير الخوف من الفشل او التعب اللي بيمر بيه الشاب او البنت، لان كتير مننا للاسف الشديد بدا يشوف حواليه زيجات كتير بتتفك، شباب كتير دخلت علاقات خرجت منها مكسوره، والشباب مش قادرين لحد دلوقتي يصدقوا ان ممكن تاني يحبوا او يرتبطوا. وتلاقي البنت دايما اللي اتاخر جوازها بتعيش حاله في قلق يومي، ولما حد يسالها بتقول، وطبعا بتبقى مكسوره جواها، يمكن ربنا كاتب لي الاحسن، لكن جواها صوت بيقول لها انا ليه اتاخرت. والمجتمع عامل ضغط نفسي رهيب على البنت، العمر بيجري والفرص كلها بتقل، وتلاقي اللي يقول لها هتفضلي لوحدك، بس الحقيقه ان هي بتبكي بالليل. وعايز اقول لكل بنت بتعدي بالمرحله دي ما تخليش اي حد يقلل منك، وما تقارنيش نفسك بحد. على فكره الجواز مش مقياس للقيمه، وعلى فكره التاخير ممكن يكون ستر من ربنا سبحانه وتعالى، او حمايه، او ترتيب كمان لحاجه اعظم. كل ما حد يسالك انت ما اتجوزتيش لحد دلوقتي ليه، او هتتجوزي امتى، قولي له خير ده عند ربنا سبحانه وتعالى وانا راضيه ومطمنه. افتكري دايما راحتك عمرها ما هتكون في لقب مدام. وعلى فكره الراجل الصح مش اللي هو بيجي بسرعه، الراجل الصح هو اللي بيجي في الوقت الصح اللي اذن بيه ربنا سبحانه وتعالى، ويكون قدك وجدير بيكي ومقدرك. طب والشاب الموضوع مش سهل عليه برضه. اول حاجه بتقابله في سكته الضغط المادي، وتلاقي شاب مثلا مضغوط جدا في شغلانه وبياخد 5000 جنيه، عنده مصاريف واهل ومستقبل مش واضح قدامه، واول ما يفكر يتجوز ويروح يتقدم لبنت اول حاجه بتواجهه عايزين شقه ومهر وشبكه ونيش وبدة فرح. طبعا قدام الحاجات دي كلها بيحس انه قليل ويبدا يتراجع. وتلاقي بعض الشباب بيحس من جواه انه مهما عمل مش هيكفي، وده بيخليه يفضل يشتغل ويأجل ويشتغل ويأجل، ونفضل في الدايره دي لحد ما الوقت يجري والسن يكبر وهو يحس انه لسه مش مستعد. في شباب كتير جدا عندهم رعب من فكره بيت واسره والمسؤوليه، لان شافوا بيوت اقرب الناس ليهم مش مستقره، شاف ام بتبكي وشاف اب بيهرب، فبقى ما عندوش الاستعداد انه يخوض نفس التجربه. وعايز اقول لك صديقي المتابع، لو انت راجل وبتفكر كده اعرف كويس جدا ان انت مش مطالب بالكمال، لكن مطالب بالنيه الصالحه. ابدا حتى لو بحاجه بسيطه. خد بالك صديقي المتابع، الجواز مش بيبدا بفيلا وعربيه، لكن بيبدا بنيه صالحه واستعداد انك تشيل وتتحمل. لازم كلنا نفكر ونعيد تعريف الزواج من الاول تاني، مش حفله، مش فستان ولا بوفيه مفتوح. الجواز سكن، شريك يطمنك، حياه بنبنيها سوا. واقول لك على حاجه مهمه كمان، والمفروض يكون عندنا وعي اكتر بمساله الزواج، واننا نشارك في اي دوره تدريبيه قبل الجواز نتعلم فيها يعني ايه مسؤوليه ويعني ايه شراكه، عشان نخلي الجواز سهل مش تعجيزي. مش لازم شبكه ب 300 500 الف، مش لازم فرح في فندق 5 نجوم. ونحترم قرار التاجيل لما يكون عن وعي. في اللي بيأجل عشان بيصلح من نفسه او لسه مش مستعد، على فكره ده شخص عاقل وبيفكر صح. واحب اقول لك صديقي المتابع، مش كل تاخير في الجواز معناه انك فاشل او مكتوب لك تعيش لوحدك، لا طبعا، ده ممكن يكون ربنا سبحانه وتعالى مأخرك للاحسن، لان ربنا سبحانه وتعالى قال وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيره. يعني ربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيختار لك التوقيت والانسان اللي يناسبك، مش انت اللي تختار لنفسك على هواك. وساعات كتير جدا بيكون تاخير ربنا سبحانه وتعالى رحمه مش عقوبه. ما تنساش ان النبي صلى الله عليه وسلم قال 3 كان حقا على الله عونهم، منهم الناكح يريد العفاف. يعني لو نيتك تكون انسان عفيف وعايز تعيش بالحلال، ربنا سبحانه وتعالى وعدك انه يعينك حتى لو الظروف كلها ضدك، بس المهم تبقى صادق في نيتك، اطلب العون منه سبحانه وتعالى وهو يعينك ان شاء الله. ودلوقتي دورك اكتب لي في الكومنتات، هل انت فعلا شايف ان تاخير الزواج في الوقت اللي احنا فيه مشكله، ولا شايف ان الوقت ده للتجهيز والتطوير والنضج؟ وهل فعلا انت حسيت ان المجتمع ضغطك في الموضوع ده؟ وشارك الفيديو مع اي حد حاسس ان الوقت بيجري منه، وقول له العمر مش بيتحسب بالسنين، بيتحسب بالرضا والراحه والنيه الطيبه. والسلام عليكم ورحمه الله.